السلام عليكم. نحن متواجدين هنا الطبخانية متواجدة في la SAPEX قصر المعارض، حيث يقام معرض العروس. خذوا نظرة. رانا مقابلين لاتاي، gâteau، tarte au citron، brioche. انا قاعدين نشربوا في لاتاي و même temps نستمتعوا بهذا المعرض وكل ما هو متواجد فيه، كل ما يهم العروس والطفل والولادة. العروس من الزواج للدراري، هذيك هي باينة. كما قالت وردية. دقيقة نحضر دقيقة ونمشي. ما شاء الله كل الشباب. هذيك تاع النحاس هو اللي ندير الفراشات، كاع الناس كاع طايحين عليه. وردة قولي لنا نتفرج فيها فين. غاشي كبير الله يبارك. هاي هنا خالتي دوجة، هاي حاضرة معانا هنا في la SAPEX. حلويات متواجدة. Bonjour mesdames. الله يبارك اختي. يسلمك، عجبك؟ ما شاء الله ما شاء الله. Organisatrice d'événements. الله يبارك. العروسة والعروس. Organisatrice d'événements. هاو هنا النحاس حاضر، ندير لكم.